لبيك يا حسين، ايدك باتجاه الراية. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. حسين خلى الجمع يجري على الوجه وانفجاع تبديل النبي سيد البشر. يا شهر عاشور بيت الشمس شباب، يا شهر هذا النص رحم الله لك بارك الله فيك. يا شهر عاشور بيت الشمس شباب، أبيك ضوض بلاده في فوق التراب. يا شهر عاشور حرق عول الأطناب، أبيك دين المصطفى دامي النحر. يا شهر عباس خسف وهامته، يا شهر عباس خسف وهامته، وبيك ابو فاضل انقطعت يمنته، والسهم صابوا وشقوا جربته، عال شريع
جسم ولا يا شهر عاشور بيك تشتلت كل يوم بكربلاء عاشور، كل يوم بكربلاء، ما ينسى ذكر الحسين إلى آخر نفس من أهالي كربلاء. يا شهر عاشور بيك تشتلت أتعال عدناني وعلى الغابرة هوت والحرام يا شهر بيك تسلبت وبيك تتراجع فبوقت مني الخيطة. يا شهر عاشور وانصار الشهيد أيها الأحبة، في كل عام أن تهدى راية حسينية من إحدى المدن العريقة من خدمتها ومواكبها، وكأن مدن العراق تتشرف بحمل هذه الراية، وهي رايتها وهويتها الحسينية الخالدة. وفي هذا العام في هذا الموسم تقدم الراية من هيئة ممثلية